السلام عليكم خوتي خواتاتي، كنتمنى تكونوا مزيان، تكونوا بصحه جيده. واليوم غنصايب معكم فخيدات الدجاج، فخيدات كينتاكيو. كنتمنى الخوت تعجبكم الطريقه ديالي اللي كنصايب بها هاد الفخيدات. كيجيو بنانين وكيجيو مقرمشين. وبقاو معايا الخوت حتى لاخر فيديو، وعلى بركه الله نبداو. كما قلت لكم الاخوات، اول المكونات اللي غنحتاجو وهما غنحتاجو شويه ديال بابريكا، شويه ديال الفلفل يعني التحميره، شويه ديال البزار، شوي وهي هي البنات معلقه صغيره، كل حاجه منها معلقه صغيره ديال الملحه. ما تنساوش الملحه حيت غنديرو لاصوص الصوجا، نديرو الملحه غير شويه كما كنأكد عليكم ديما. غنديرو معلقه البزار، معلقه ديال الخرقوم، معلقه ديال الكمون، معلقه ديال القزبر. نحتاج واحد المعلقه صغيره د الهريسه، غنحتاج واحد 2 معالق ديال الدقيق، غنحتاج معلقه ديال الموطارد والثوم بودر بدانون. انا ما غنديرش دانون، يعني ما غنديرش غير الحليب، نكتفي بالحليب. وغنحتاجوا واحد معلقه ديال لاصوص الصوجا وشويه ديال الحامض. والفخيدات ديالنا كما شفتوا راه غسلتهم بالحامض وشويه سكينجبير. بالنسبه للخوت فاش غنديروا دوك الفخيدات، انا درت شويه ديال الشوفان. شوفان عندي ما يعني عندي داك الشوفان رقيق، ما عنديش الشوفان. والشوفان كيكونوا بزاف الانواع ديال الشوفان، غندير داك الرقيق. كما قلت لكم الاخوات، انا ما درتش الشوفان يعني اللي كيكون حبات ديالو فحال هذا تيكونوا غلاط، وما درتش بحال هذا اللي كيكونوا الحبات ديالو يعني فحال هكذا غلاط. درت داك الشوفان اللي كيكونوا حبات بحال هكذا الخوص، كيكونوا رقاقين بحال هذا اللي درت معكم فاش كيسقلي على الفخيدات ديالي ديال الدجاج. ودرت شويه ديال الزرع، شويه ديال السميده ديال هاد المكونات هكذا كاملين باش نديرهم في الفخيدات ديالنا. وبقاو معايا الخوت حتى الاخير وما تزابيوش. كما قلت لكم الخوت، المكونات اللي غندير كاس الحليب. هاد الحليب غندير معاه ديك العطريه اللي قلت لكم، بابريكا اللي فيها الملون كتير، ديك الفلفله القصيره اللي قلت لكم كنطحن. غندير شويه ديال القزبور، شويه ديال الكمون، شويه ديال الخرقوم والمليحه. غندير هاد المكونات كاملين. غنخد ديك الهريسه على حسب اللي كيبغي الحار. وغندير داك الخردل اللي هو الموطارد، وغندير ديك معلقه ديال دوك 2 معالق ديال الدقيق اللي قلت لكم. وغنحرك هاد المكونات كاملين الخوت. وانا كنحرك كنضيف الصوجا عفوا، وغير معلقه ديال الصويا. نحرك الخوت انا بهاد الضراب اليدوي باش داك الدقيق ما يبقاش محبب. كما قلت لكم الاخوات، كنشدو دوك الفخيدات ديالنا بحال هكذا مزيان، وحيده بحيده يعني وحده، يعني ماشي كنحركوهم هكذا باش تيدخل فيهم. ورا الحليب الخوت، الحليب مع الدجاج، اي طروفه ديال الدجاج صدر ولا الفخدات ولا الجناح، راه داك الحليب تيدخل لداخل حتى العظم باش ما تيجيوش خضرين من الداخل. وكنتمنى الخوت تجربوا هاد الطريقه ديال الحليب في الترموله باش توصلوا للكلام ديالي. الحليب كيجي غزال مع الدجاج، فاش كيتقلى كيجي مقرمل وما كيجيش خضر من الداخل. هانتوما كيما شفتوا معايا الخوت، راه كندخل ديك العطريه لداخل بدوك الفخيدات بحال هكذا، كتجي داخله ديك العطريه. ومن الاحسن يعني الا كان عندكم الوقت بحال دابا انا غنوجدهم دابا،
وغنخليهما واحد نصف ساعه، يعني نص ساعه، وغنطيبهم. ممكن نتوما اللي عندكم الوقت بحال بغيتو ديروهم العشاء غتوجديهم في ديك الوقيته ديال الغدا ولا الكوتي، كتوجديهم كتخليهم 2 سوايع ولا 3 سوايع على حساب. هما قد ما خليتوهم الخوت بحال هكذا مرقدين ودرتو ليهم، يعني دخلتو ليهم ديك العطريه وداكشي، كل ما مزيان. بحال هكذا كندخل ليهم ديك العطريه مزيان. كنديرو الاخوات كنغطيوه ونديروه في الثلاجه. وغنرافقو بواحد المقارونيه ان شاء الله نشاركها كما شفتوا، وغنخليوه في الثلاجه. وبقاو معايا الخوت وما تزعبوش. كما شفتوا الاخوات غنحيد داك السلوفان، وغتشوفوا معايا الطريقه اللي غندير لهم. غنبقاو نجبدو حيطه نديروها في داك هكذا كما شفتوا الخوت معايا هكذا. وغنحاول نعاود نحطها غير على جنب، يعني غنعاود نحطها غير في الجنب وغنصايب وحيده اخرى. وغنحاول نعاود نحطها في الجنب تنكمل هادو كاملين ونرجع معكم الخوت. عاود درت ليهم بحال هكذا، نبقى نحطهم في ديك البلاستيك بحال كيما شفتوا معايا. نحاولوا نجبدوهم بيد اخرى باش باش هاد اليد ما تعمر ليناش بداك الشوفان. نزيد انا ناخذ شويه ديال الشوفان ونرجع معكم. نبقى غادا نكمل هادشي كامل. هادو غنعاود نحطهم في ديك لاصوص، وغنعاود نزيد ليهم شويه الشوفان. المهم بقاو معايا الخوت سنسالي كلشي ونرجع معكم. درنا الزيت ديالنا تسخن الخوت كما شفتوا، درنا الزيت سخن مزيان، ودوك الفخيدات ديالنا هكذا كما شفتوا. هادشي لصق فيهم مزيان، كتنقروهم واحد التنقيره خفيفه راه ما تيهبط منهم حتى حاجه. وغنبدا نقلي وكتحطوها في الزيت غير شويه. وراه كيجيو هائلين. كما قلت لكم الخبز، كما نتوما عارفين الشوفان ما كيشربش الزيت، راه ما تيجيوش شاربين الزيت كاع نهائيا. كتبقاو تقلبوا فيهم بحال هكذا غير شويه، كتنقصوا عليهم البوطه. انا راه ناقصه عليهم البوطه، ناقصه بزاف باش يطيبوا، وكنخليهم كيطيبوا. انا كذا الاخوات وغنكملهم في الطياب ونرجع معكم. لي بات اللي غنرافق الخوت، درت واحد معلقه صغيره ديال الزبده، درت مطيشه جاهزه ماشي مطيشه الحك، يعني كتكون مطيشه لي بات جاهزه. هاد الماركه هادي كنبغيش الخوت ما كنبغيش نضيف الضامه د البنه، كنبغي ديما تكون البنه في الطياب ديالي. يعني باش غنعوض الضامه ديال الكنور غنعوضها غنسم بواحد شويه ديال الزعتر. لي بات ديجا سلقتها الخوت اللي غنرافق بها الفخيضات ديالي. وكما نتوما عارفين يعني دابا الجو سخون
ما كيقدرش الانسان ياكل ما حتى حاجه. يعني فاش كيكونوا هاد الاطباق بحال هكذا خفافين كيعجبوا الدراري وكيجيو يعني كيفتحوا لك الشهيه باش تاكليهم. وكما شفتوا هاد لي باط يعني غنصايبها عاديه، غتجي منسمه بالزعتر، غتجي غزاله الخوت. درت معلقه ديال الزبده بديك لاصوص، وغنضيف على ديك لاصوص غش معلقه. كما قلت لكم الاخوات ضفت معلقه ديال بابريكا، غنضيف واحد 4 معالق ديال الابزار، وغنضيف ديك لي باط لي سلقت. وراه هذه طريقه عاديه الخوت. سمحوا لي نسيت ما ضفت ثوم بودر، درت واحد شويه هنايا حيت ما خصنيش نديرها فوق لي باط باش ما تبقاش لاصقه فيها. ممكن الخوت ديروا لاصوص في البيت، دابا نشاركو معاكم مره اخرى كنصايبو في الدار. ورا هاد السباغيتي واخا كتشوف فيها سامبل يعني فيها غير لاصوص، راه كتجي بنينه الخوت بديك المعلقه ديال الزبده وديك لاصوص. والمكون اللي كيحمقني الخوت في هاد لي باط وهو كندير الزعتر وكنرافق، يعني كنرافق الفخيدات ديالي. وبقاو معايا الخوت تنقلي دوك الفخيدات. هذوك الفخيدات كما قلت لكم انا خليتهم في الثلاجه شويه. وصافي سباغيتي ديالنا واجده، ونخليها غير تزيد تشحر شويه بديك الزبيده اللي درت فيها. وبقاو معايا الخوت. كما شفتوا الاخوات داك الدجاج ديالنا تيجي مكرمل هكذا، كيجي مكرمل تيجي رائع. تنقدموه مع اي حاجه كترافقوا بحال هذا الشكل كما شفتوا معايا. ممكن ترافقيه يعني مع اي حاجه ولا تيجي مكرمل. هانتوما الخوت وتيجي داك الدجاج من داخل طايب بحال هكذا. تنرافقوهم كما شفتوا الاطباق ديالنا تتجي غزاله بحال هكذا، هي كيكونوا ضيافيه كما شفتوا الاخوات. كنرافقوه بواحد سلطه خفيفه بحال هكذا. كنتمنى تعجبكم الوصفه اليوم. ممكن نزيدوا شويه ديال الجبن وبديك بحال هكذا. ممكن ديروا غير المعدنوس بهذا الشكل. الاطباق ديالنا كاملين مازال هنايا خليت هادو يزيدو يتحمروا مزيان، وغنقدمهم بحال هذا الشكل. وكنتمنى تعجبكم الوصفه اليوم. ديروا لايك وما تنسوش تابوناو خوتي. السلام عليكم. وكيما شفتوا الاخوات الفخيدات ديال طابو وانا حمرتهم بزاف. ممكن نتوما الاخوات ما تحمروهمش بزاف على حساب يعني داكشي وكل واحد وكي كيعجبو الطياب. كاين اللي كيعجبو الطياب محمر بزاف، كاين اللي كيعجبو يكون ذهبي، على حساب نتوما اخوتي. وكنتمنى تعجبكم الوصفه اليوم، وكنتمنى تجربوا الطريقه ديالي اللي درت انا، حيت داك الشوفه راه كيجي بنين الخوت، تيجي غزال احسن من البيض. كيما نتوما عارفين البيض كيطلق في الزيت ديك الزفوره، هاد الطريقه غزاله بنينه يا الخوت. وديك لاصوص اللي رقتهم فيها كيجيو غزالين وكيجيو من الداخل طايبين، ما فيهمش كيحس الخضوره ولا هادي. كنتمنى الخوت تعجبكم طريقه اليوم، وديروا لايك